فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا كل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا وقالوا ربنا لم كتبت علينا وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله والآخرة خير لمن اتقى والآخرة خير لمن اتقى مشيعة
والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान, मकाम कुरान, निज़ाम कुरान, तिलावत कुरान, सौत कुरान, नारे तकबीर। وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله قل كل من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند ما مشكلة أبو منك देखिए अच्छी लगता है قل كل من عند الله قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله
وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله. عصمت قرآن قرآن محمد حسین الدمرداش نعرہ تکبیر فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا
فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها حسين من هذا الجمال الصفار صلى عليه. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها
صدق الله العظيم. ما شاء الله، بارك الله في حياتك.